السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وهي تسريبات الفاف تحرم، يعني نقولوا تسيب تاع منا، بصح هي كلش مخطط جماعة، كلش مخطط، كلش مخطط يا جماعة. كاين واحد اللاعبين حتى يعتزلوا، انتم كون باغيين تشوفوا آيت النوري في l'équipe nationale حتى يعتزل بن سبعيني، ولا كون باغيين تشوفوا هذا شعيبي، ولا تشوفوا كيما نقولوا حنايا كيسموه بالرحمة يلعب titulaire، وتشوفوا انتوما يعني لازم كاين ناس لازم تعتزلوا بالك حتى 2025 ولا بالك ما نعرفوا، بالك مع المدرب ولا ما تحسش مع من، هي كلش مخطط. دروك شفت انايا كاين ناس اللي باغيين يحصلوها في الاتحادية، لا هاو نتوما ما فهمناكمش. خطره تجيو تقولوا لنا المدرب هو اللي يحكم، دروك المدرب كي عطاهم الضوء الاخضر كان trop tard. انا على بالي اتصلنا، كاين عندنا ناس نعرفوهم، قلنا لهم يا ودي اش كاين، رسلتها لواحد نعرفوه مليح مليح داخل في الاتحادية، داخل وكما يقول لك منصب مهمة في الاتحادية، ماهوش زبيزف ولا. رسلتها له mais طلقوا تاع الاخرى هذيك تاع تولوز هذيك، رسلتها له قال لي يا ودي، قال لي انتو، قال لي شوبير، قال لي ماشي كاين ناس يقول لك باللي هذا المدرب هو اللي يحكم، هو اللي يعطيك la liste، هو اللي يدير. قال لي حنا يا الاسماوات اللي وصلونا للولا رانا رسلنا. قال لي ما عندنا وصلنا من اسم تاع شعيبي، قال لنا رسلنا، قال لك retard، قال لك malgré قلنا له باللي retard، قال لك لا رسلوا له. كيما الضربة تاع باش نبدلوا les arbitres تاع ال coupe تاع qualification coupe du monde كانت retard، ايا وزاد هو فرض عليهم باش يرسلوا. هايا رانا رسلنا، هيا روح رانا رسلنا. قال لهم يا ودي راكم retard، نتوما ما تعرفوش قوانين، هاك تشوف دائما يدخلوا في حيط. كون ما رسلوش لشعيبي كاع خير، هو بغا على بالك شتاهي. لا نقول لكم نعطيكم l'affaire كاع كي دايرة. هو بغا دروك يجبد روحو l'affaire تاع شعيبي، تما مشي انا درتها والاتحاديه ما رسلتش، ماشي انايا. راك تشوف l'affaire كي دايرة تاع ماشي انايا، هذه هي l'affaire تاع ماشي انايا، باش يكون على بالكم l'affaire تاع ماشي انايا. كي مشي نتايا صاحبي، انت كون درته مع اللوانه، كون درته مع بن سبعيني ومع عطال ومع محرز ومع بن ناصر ومع بلايلي ومع كل سلتهم مع اللوانه، مع سليماني، كل سلت مع اللوانه هذو الصوالح، هاو كل سلتهم مع اللوانه. هاو انت جاي دروك، جاي نتايا تا الدقيقة التالية ترسل retard. يعني احنا رانا من الاوت وحنا نقولوا شعيبيه، يا شعيبيه، يا شعيبيه. عطال تجي تقول لي عطال، لا عطال يا جماعة ما كان لا وثائق لا سيدي عباس. عطال وثائق تاعو هنا، كان اللي يخرج يقول لك لا خرجوا عطاو غلطوا فرونس 24، ما كان لا غلطوا فرونس 24 لا والو. هذاك طايبي صديق العائلة تاع ايت النوري وما يكذبش. كمال مهدي نهار اللي قال لكم باللي عوار، قلت لك عطال عوار، قلت لكم عوار الوثائق تاعو c'est bon ça y est هنا في الجزائر، ça y est c'est bon. بصح كاين امور، كاينين امور اسمع. تشوفوا التصريحات تاع سليماني، ما كان ما دخلك سليماني تقول لهم باللي اللي بايجي ولا لازم يجي ولا يقول لهم انت اش دخلك، انت اش دخلك، عندك 34 عام، انت كيما نقولوا انت راك فوق السبعة، راه يديرك في القائمة فوق السبعة وتلعب بذراع، راك تلعب بذراع. انت كنت la Suède غادي تلعب بذراع، تلعب d'entrée. انا نعطيكم كاع شكون اللي غادي يلعبوا la liste، انا كيما هاك على بالي شكون اللي غادي يلعبوا contre السويد. كي تشوف القائمة تعرف شكون، ثلاثة القدام كاين محرز، كاين بلايلي، كاين سليماني، هما ثلاثة. milieu terrain نعطيكم شكون كاين، راه كيسموه كاين زروقي، كاين بن ناصر، كاين موراهم يجي sentinelle كيسموه تاعنا بن طالب. la défense باينة، عطال، بن سبعيني، ماندي وطوبه وال gardien بولحي. انتوما كيتبالكم زعما عكس ولا كي هذه هي. عقلوا على la liste. شوف contre المالي بالك شوية غادي يخلطها، بصح السويد مهبول. Finale coupe du monde. انا نقول لكم وين كشفت الاتحادية لكرة القدم الفاف صبيحة يوم السبت على موقعها الرسمي وحساباتها على شبكة التواصل الاجتماعي قائمة المنتخب الجزائري تربص شهر نوفمبر الحالي. وخلت قائمة الناخب الوطني النهائية والتي نشرتها الفاف من اسم مهاجم نادي تولوز الفرنسي فارس شعيبي، والذي كان من المرجح انضمامه لصفوف المنتخب الجزائري. هذا اللاعب اللي ما عنده يا ودي ما كاش اللي اتصل بها، يا والله واحد ما اتصل بها، الرب العالي على ما تامنوش عليها، والله واحد ما اتصل بها. سبحان الله. انا نقول لكم شو، لا اتحادية لا مدرب. ما تقوليش باللي رسلنا لتولوز، نتوما كي رسلتو لتولوز، ما كاش اللي اتصل به باش يهيئه يجي لي. Normalement مدرب يعيط له الو ولدي خويا منا طاف طاف في l'équipe nationale، normalement كيما هكا. حنا ما كاش، اللي يهيئ لك اللاعب، ما كاش. يا رب اش غادي نقول لكم؟ دروك هذا اللاعب ما يحتاج تغيير الجنسية، ما يحتاج. Normalement مدرب يهيئه من قبل ويرسل له مع الوالا، يرسل له مع بلايلي. نتايا هو الاول ترسل له، ارسل له مع بلايلي، ارسل له مع الوالا، مع بسم الله، ارسل له استدعاء مع الوالا. اش غادي نقول لكم؟ الناس هو هذا المدرب والمكلف بالاعلام اللي راه يهدر، يدير يقول لهم باللي retard، هذيك كلش مخدومة باش يبرئوا هذا المدرب. ما زلتوا لا اله الا الله محمد رسول الله، لا باه الامطار باش يطيح. وكانت وسائل اعلام محليه عديدة قد سربت الأسبوع الماضي خبر وجود اسم فارس شعيبي ضمن قائمة الموسعة. أنا كاع كيما كنت نقول لكم ما هدرش معاه، والحمد لله يا ربي. الناس اللي يعطوني المعلومات أقسم بالله العلي العظيم رجال ويعرفوا رواحهم مع من يهضروا، يهضروا مع راجل فانيك، رجال يهضروا مع راجل. يا درا قال لك ما كاش، كل يوم يا درا ما كاش، هدر معاه ما هدرش معاه، ما اتصلش به، ما هدرش معاه، ما اتصلش به. كيما قلت لكم عوار مازال ما خدمش، ومن بعد قلت لكم عوار خدم الوثائق تاعو، خدام ملفات زوج تاع آية النوري تاع عوار راهم في ال casier تحت، عند خايكم مليح في ريسانكم. كاش اللي يجي يغلطكم، كاش اللي يجي يكذب عليكم، وما نأمن تا واحد، ما غادي نأمن تا واحد من روحي. راني عارف كاين، انا راني عارف كاين، انت ما على بالكش راني نوصل لك. كنت تعرفوا العريبي على جال l'équipe nationale تنهرد كاع، تقول هذه l'équipe nationale كيما هاك تجارة في l'équipe nationale، تجارة. عريبي كاع كنت تهضروا عريبي، بصح عريبي علاه جا l'équipe nationale، علاه جا، علاه جا. راني تعرفوا علاه جا فماك عريبي بعد سنة في المشتى ولا في الصيف غادي تشوفوه في الخليج normal عادي خويا، غادي تشوفوه في الخليج عادي، ولا تصيبوه في اجاكسيو ولا بريس ولا المهم تصيبوه في nationale deux، خاطر عندنا زوج وكالات، يا تصيبه في فرنسا يا تصيبه في الخليج. انت لي كاع عريبي هذا بعد يجي يحصل لك يقول لك بسبب قدمت عليه هيئة الفاف رفضت ادارة النادي، ما كان لا هيئة الفاف لا والو. قولوا شكون اللي دار retard باش عطى اسمه، هاو شكون اللي عطى الاسم، شكون اللي عطى الاسم، شكون اللي مد الاسم، هيا شكون اللي مد الاسم؟ المدرب هو اللي يعطي الاسم. انتم تقولوا المدرب يحكم، ما داروش حاجة بلا مدرب. قارعوا كي جا الاسم رسلوا، كي جا الاسم رسلوا، كي طاهم الاسم رسلوا، ما هدر معاه، ما هدرت مع البعض، دار اسمه برك رسلوا له، رسلوا كيسموها يا ربي الادارة تاع تونس. كان retard، هو دار retard، من بعد جا هو بغى يبرع روحه، هو بغى يبرع روحه، يعرف الصوالح، يعرفوا الصوالح، بغى يبرع روحه. بصح شكون الخاسر؟ شكون الخاسر؟ شكون الخاسر؟ على صح هذا صح، وذاك تاع اسبانيا، هذاك تاع اسبانيا، هذاك ما تعيطلوش، هذا ما تعيطلوش اللعابه. بعد بلا ما تنساو اعطونا j'aime، commentaire، وبارطاجوا لنا الفيديو، واللي يمشي معنا abonné يدخل معنا abonné، دائما معكم بجديد ان شاء الله. صحيتو.